شوفي ديك الحلاوة وداك التعسال وديك الحياة كي راهي مكرمله وشابه ومحمره. يا نخيتك يا حبيبتي، الهريسه ولا قلب اللوز كيما كان باغيها قلبك في السنيوه تاع 30 على 10 سنتيم. هاو قلنا نديروها ب6 اطراف حتى ولينا نقطعوه ب8 اطراف. واه انا خيتك، لا حليب لا زيت لا يديك لا يردك. نسمو بالله، بسم الله حبيبتي، وصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وما تنسوش تاع ال j'aime وتزهالكم الايام. هنا تخدمي لي حبيبتي الشربات هي الاولى باش تبرد. درتها لكم بالميزان وبالكاس. بغيتي تعبري بالكاس، ديري كاس غير ربع تاع سكر مع زوج كيسان تاع ماء وطريف تاع الليم. هكذا الصنتي فيا كاس سكر قل صبع وزوج كيسان ماء وطرف تاع الليم. تطبخيهم فوق النار غير 5 دقائق، تشوفيهم يغلو طفي عليهم. كي طفي زيدي لهم واحد الربع كاس تاع الماء زهر وخلي الشربات تاعك تبرد. نجو دروك للعجينه ولا للسميد. السميد هنا راكي راح تسحقي كاس كيما هكا معمر، ماني وزنتها لكم شحال 150، وكاس الزاوج تعمريه بصح ماشي كاع، ديري منه كاس غير ربع. ها وينه بغيتو بالميزان ديروا واحد 250 غرام تاع سميد خشين. دوك نوري لكم، دوك واحد شوية نوري لكم السميد كي داير. كاس معمر مع كاس غير ربع تاع سميد هكذا الصمتي فيا حتى لهنا. السكر شحال تسحقي السكر؟ السكر هنايا ما تكتروش بزاف باش ما تجيكمش حلوة حلوة حلوة، فهمتوا؟ الا بغيتوا تنقصوا الحلاوة نقصوا من السكر تاع الشربات، بصح هنا في السكر تاع العجينة ديروا كاس غير صبع تاع السكر. راكم تشوفوا شحال بالميزان تاني، كتبي على روحك. انا اللي عندها ميزان دير ميزان، اللي ما عندهاش ديري بالكاس. المهم قلت لكم زوج كيسان غير ربع تاع السميد خشين مع كاس غير صبع تاع السكر. اش تديري؟ تقضبي هذاك السميد مع رشه تاع الملح والسكر، ما تفرغيهش كاع، فرغيه وخليه منه واحد ربع كاس، خليه على جهة. قضبي داك السميد مع السكر، حكيه غاية الغاية ما بين يديك. شوفي قولي واحد الربع ساعة ولا 20 دقيقة وانتي تحكي في داك السميد مع السكر، خاص هذاك السكر ما يوليش يبان. هذه الحية الاولى باش تنجحي في الهريسه تاعك ولا القلب اللوز. قضبي داك السميد مع السكر سعدي بخيتي، حكي حتى السكر يدرك. من بعد توجدي هنا واحد النص كاس تاع ماء، بداي ترشي وخلطي، رشي وخلطي. النص كاس ما ديريهش كاع في البديه، غادي ندو منه يا ربي واحد الخمس مغارف تاع ماء. قضبي داك السميد تاعك، بداي ترشي بالفتاته بالفتاته بالفتاته، بصح ما تكثريش الماء بزاف كما قلت لك واحد الخمس مغارف ولا. من بعد هنا قضبي تعسلي هذاك السميد مع السكر. كيفاش راح تعسليه؟ كي ديري له باينة بلي تقضبي السميد وجديدياتك حبيبتي، وبداي كي قال لك تبسي فيه وتحكي، ماشي تبسيه لا تحكي فيه، تحكي داك السميد مع السكر تبساس، خاطر هنا ما راش عندنا ليدام. صاي الحية نقولوا عليها نبسوها كي نديروا ليدام، بصح هنا تقضبيه نقولوا حنا كشغل راكي تعسلي فيه. هنايا راكي تعلكي فيه، خاص هذاك السميد مع السكر مع ديك الفتاته تاع الماء اللي درتيها يولي معلك، تحسي السميد تاعك ثقيل. هكا تصنتي فيا، راني نعطيكم زعما في كاع الصرار يا بنيتي، ربي ما سالني غير خير، ما غير حاجة برك نسيتها هذيك الله غالب عليا، بصح كلش راني نقول لكم فيه. تقض بالسميد مع السكر مع ديك الرشه تاع الملح، ما ديروا لي لا la vanille لا والو، ديروا غير السميد والسكر ورشه تاع الملح ورشات تاع الماء هادوك اللي درتيهم، وبديت تحكي في السميد تاعك. قلت لك واحد الربع ساعة تاني وانتي تحكي في داك السميد تحسيه تعلق لك. من ديري كيما هكا تلعبي بها بكوره وكوره تنتلم في اليد، بصح من بعد تتفتت. هنايا ما رانا رايحين لا نبيتوه لا والو، خاطر ما عندناش عبر بزاف. هاد الوصفة كيما الوصفة اللي درتها لكم خطره اللي فاتت تاع الشيف علي، تاني هذه غير من درتها لكم في السني صغير كيما كنتو باغيينها. هنا ما راناش رايحين نبيتوه خاطر ما عندناش بزاف العبر كبير، تخليه غير واحد الساعة ونص ولا ساعتين، المهم تخليه يريح. اي والله هذاك السكر ما تقيسيه وهذاك الماء ما تقيسيه، حطيهم حدا البسينه تاعك وخلي السميد تاعك يريح. قلت لكم من ساعة ونص حتى لساعتين. شوفي من تعري عليه داك البسينه تحسي السميد تاعك ثقيل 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 ثقيل، ما غير ترفدي الكره شوفي برخاف تنتلم. اي والله اش تديري هنا يا حبيبتي؟ تكملي عليه داك السكر اللي درناه، راكم تصنتوا فيا، داك الربع كاس اللي كان باقي لك تكمليه وتزيدي تكملي تحكي قولي 5 دقائق ولا قيس ما داك السكر يدخل غاية الغاية مع السميد. من بعد توجدي لي فتاته تاع السمن، يا ربي قولي هكا واحد النص مغرف تاع السمن. تبغوا تذوبوها دوك تشوفوا هنايا حتى نحكوا السميد مع السكر اللي كان باقي لنا، عادك باش نجيبوا واحد النص مغرف تاع السمن ولا دهان، سمن ولا مارغرين ولا زيت تاني غير كيف كيف. المهم حيه ميدمه، بصح بالزيت ما يجيكمش بنين، وبالزيت يجيكم من بعد شغل الطرف يولي يتفتت. السمن ولا دهان، السمن ولا دهان شتو تعرفوا من يجمد، يجمد لكم ديك الحية اللي خدمتوها. فهمتوا؟ تاني يزيد يبنن لكم السمن، يمد بنه شابه للهريسه ولا القلب اللوز. صاي كل واحد ولا الشاميه، كل واحد كيعيط لها، حنا نقولوا الهريسه بحق تاع ربي. ها بني يا خيتي، هذاك الطرف ولا داك الفتاته تاع السمن هذيك، انا ما بغيتش نوسخ عليها كاسرونه وكاع، اش درت؟ وليت نحمي فيها غير كيما هكا ما بين يديا، من بعد دخلتها في داك السميد غاية الغاية وصاي. بصح انت كاع الا توسوستي ولا هذاك النص مغرف تاع السمن، ما تجي نص معمر، ماشي نص معمر، ولا ديروا مغرف صغيره، مغرف صغيرة تاع السمن بزاف عليكم، مغرف صغيرة تاع السمن دوبيها ايا وحكي بها السميد تاعك. زعما لا بغيتي تسهليها على روحك، دوبي مغرفه صغيرة تاع السمن وحكيها مع هذاك السميد غاية الغاية. انا هنايا درتو كيما هكا طري، حميتو ما بين يدي هذاك الطرف، ومن بعد بديت نحك فيه بالسميد غاية الغايه. وش درت حتى مع التالي هنايا؟ كي قال لك مين كملت مع السمن، رحت شعلت الكوشة تاعي تحمى. ها ايوا تشعليها تحمى، علاه؟ باش تبداي تلميه هنا في العجينة تاعك باه طيبيه، باه راكي رايحة تلميه بديك الجغمه تاع الماء راهي باقيت لك، بصح ما تكمليهش كاع، يبقى لكم منه واحد 5 مغارف تاع ماء. فهمتوا؟ قولوا كاع بالعبر بكل شيء بالمغرف كاع، في هذه الوصفة هذه تدي لكم واحد 12 مغرف ولا 13 مغرف تاع ماء. صايكم متفاهمين حتى لهنا؟ هذه هي وهذا هو. هنا قعدت غير بالجغمه ونحك، ما تكثروش الماء في البديه direct. شوفي، كل ما تجغمي كل ما راكي تحكي وتعصري في داك السميد، السميد ما يحشيها لكمش، تقعدوا تخلطوا ما بين صبعيكم تحسبوه راه ناشف، من بعد يجري لكم، ما عندكمش كديروا له، الوصفة ما تنجحش معاكم. اقعدوا غير بالجغمه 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 وقضبي داك السميد، عصرية، حكيه زي، شوفي ما تخافيه ما والو. كيما ندير لها، ها كيما ندير كيما هكا، هيا حتى العجينة غير وحدها تولي تنتلم، تولي لكم عجينه. شوفوا الوصفة بتمها وبابها، اختها بتمها وبابها، كيما اللي درتها لكم الخطرة اللي فاتت، برك هنا نقصت لكم العبر. هذا مكان شغل هذاك العبر اللي درتها لكم تاع كيلو سميد، تقسموه على 3 ويولي لكم العبر تاع هذا السني هذا. شوفوا الكره كي تولي، ها لقمين تقيسيها ما تتفتتش كيما الخطرة الاولى، تقعد لكم هكا ملمومه، ها كل بلوكه كي تشوفي. هذه هي حبيبتي وهذا هو. هنايا قضبت هذاك السميد، شاش تنقول داك السني هذاك، راني نوري لكم هنا شحال بقى لي من الماء. صحيح حتى متفاهمين، من نص كاس شوفوا شحال بقى لنا ماء. راكي تشوفي، ميزي مليح، ميزي قدمي التليفون وشوفي باحيه ما تغلطيش فيها. هنا انا هذاك السني تاعي حق تاع ربي ما يخرجليش الشربات، بصح هكا وقلت معليش، هكا قدامكم نتوما ديروا كاعط في الجناب ومشي السميد تاعك كاع هكا على وجه واحد، باه ما تجيكش جهة طالعه وجهه مهوده. من بعد اقض بمغرفه صغيره، عوجي لها ركبتها، ودوك تشوفوا كي غادي تمسحوا بها باه الوجه يجيكم كاع ممسوح. شوفوا راهم كاينين واحد السنية هادو كيما هكا، راهم كاينين تاع 20 100 تاع 10,000 شنو نقول، وكاين تاع 20,000. هادوك تاع 20,000 راهم مسودينهم، راهم مخشان وغلاض وكاع، بصح زعما عبر واحد 30 على 10 سنتيم. غير هادو تاع 10,000 هادو الوالا كاع اللي خرجوا شوية محلولين في الجناب، وكاين تاع 20,000 اللي يجوا مزيرين زعما يجوا متان. نتوما شرو غير هادو صاي معليش، وديروا كاعط كيما هكا في الجناب، غير في طعمين تشربيها بالشربات ما تنحل شي. هيا وقلت لكم عوجوا مغرفه صغيرة وخذ على خاطرها، غطسيها في الماء وقطريها وقعدي مسحي بها الوجه تاع الهريسه تاعك كيف يطلع يجي رطب. وكيما كنت نخبر في خيتي، قلت لكم الموالفين حنا نقطعوا هذا السني كيما هكا على 6 اطراف، وهاد الخطرة بدلت التقطيعه، درت لكم على 8 اطراف. على بالي بلي مازال ما قطعتوهش كيما هكا، راكم رايحين تدوا فكرة من عند خيتكم ام عبد النور. المهم قطعتها على 8 اطراف وزوقته كيما هكا ودخلته للكوشه يطيب على نار normal ديك 180 ولا 190، ما هي مطلوقه ما هي متوسطه، حتى تشوفوا الحواشي حماروا مليح، عادك باه تشعلوا من الفوق. قبل ما تشعلوا من الفوق شديري له؟ تدهنيه بفتاة سمن ايا، ومن بعد كملي له. دوك نحط لكم التصويره من الفوق باه تشوفوا، نسيت ما حطيتها لكم، دوك نحطها لكم من الفوق. صاي وتشحمريها من الفوق وتخرجيها. هنا وريت لكم السميد كي داير، راكم شفتوا كي خشين. هذه هي وهذا هو. والشربات شوفوا من بردت درتها في الكيسان، غادي يطيح لكم العبر تاع الشربات كيما العبر تاع السميد اللي عبرناه في البديه. 2 كيسان غير ربع تاع الشربات مع 2 كيسان غير ربع تاع السميد، عبر واحد. هذيك الشربات ما تجو تغلوها، ما تجو قلت لكم 5 دقائق ولا حتى 10 دقائق سيدي ومعليش، تجيكم بالسواسوه في الزوج كيسان غير ربع. فهمتوا؟ هذه هي. المهم قلت لك الهريسه تاعك تشربيها وهي حامية، راني وريت لكم وخبرتكم كي طيبوها. طيبوها ما تحت قلت لكم حتى الحواشي يحمروا، تدي لكم ديك نص ساعة ولا 40 دقيقة، ولا كي تشوفيها طابت من تحت تخرجيها، تدهنيها بفتاة تاع السمن من الفوق وتعاودي تدخليها باش تحمريها من الفوق. غير تخرجيها سقيها. مين تسقيها ما تسقيهاش ضربه واحدة تفرغ عليها كاع داك الشابة تخلعيها، لا، سقيها على الخطرات. اسقيها خطره الاولى ودخليها الكوشة تكون طافية باينة هذه، تعاودي تشوفيها نشفت، تعاودي خرجيها، كملي لها، تعاودي كي قال لك تخرجيها تسقيها وتزيدي تخليها تبات ولا ديك 3 سوايع ولا 4. انا هكا ما خليتهاش زعما تبات، غير نص نهار وكملتها لكم هكا باه تشوفوها. تقطع لكم 8 طراف خير وبركة وتجي معسله وشابه وبنينه وناجحة 100%.